السلام عليكم المشاهدين، كدايرين مع الصحيحة؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف. ندخلوا في الموضوع بلا ما نطولوا عليكم في المقدمة. غادي نهضروا تاني نفس الموضوع ديال جوهرة مغربية، لبنينو، ام يوسف الفاسية، بوكريشة. هاد الناس ام يوسف الفاسية خرجات ودارت واش فيديو ولا live، الله اللي تيعلم، ما عنديش اخبار. وقالت لبنى لسعاد، قالت لها الغيرة اللي حركاتك الله يحسن لك العون. شفتي البياض وشفتي الزعوريه وشفتي الشهوبيه وشفتي التكشيطه وشفتي الجلابه وشفتي كيفاش مقاده وكيفاش داكشي اللي داروا في هذا العيد وداكشي اللي دار ولدي سي محمد ولدي ومراته. راه من طبيعة الحال غادي هو اللي دار لك هادشي وغادي يحركك، وهو اللي دار لك هادشي باش نتي جيتي وحده وقلتي لهم هيا اخت لبنى. او ديروا تا جوهره مغربية تا هي راه زوينة صراحة، تا جوهره مغربية تا هي راه زوينة، عندها حقها في الزين ومملحه، غير العقل اللي ما عندهاش. اما كل واحد حنا ماشي كنبقاو نقولوا هذا احسن من هذا، لا، تا جوهره مغربية زوينة ومملحه وضحكتها زوينة. انا بعدا انا باش نكون واضحة، من ناحية التصرف ديالها، خرجات ديالها، الكبده اللي ما عندهاش ما كتعجبنيش، ولكن في الزين انا تتعجبني ما نكذبش، زوينة مملحه مسراره، ما نكذبوش. الا كانت هذيك بيضة حتى هذيك راها سمراء وزوينه صراحة. انا كتعجبني من ناحية الزين، انا كتعجبني على خواتها كاملات باش نكون معكم واضحة. اللي ما تعجبنيش فيها قلة العقل، كتصنت للناس، كتصنت للناس اللي كيزيدوها للحاجة الخايبة، هذا هو اللي ما تعجبنيش فيها باش ما نكذبش. بالنسبة للزين راها زينة، بالنسبة للعقل ما كاينش، بالنسبة للتصرف ما كاينش، بالنسبة لبزاف الحوايج كديرهم ما كتخممش ليهم، هذا هو اللي كاين. قالت ليها ولدي انت كتدافع عليه كبير وما بغيتيش وطلقتي، هادشي كاين. هنا متفقه مع ام يوسف الفاسيه، هنا متفقه مع لو كون السي محمد ما تزوجش بلبنى ما عمرو غيكون عنده القيمة، بالخص عاد جوهره. امتى غدير ليه القيمة وامتى غتولي تضحك معاه وبركة حداه وهكا كل وهكا دير حتى تزوج بلبنى. هذه حقيقة حتى واحد ما غادي يحيدها، لا اللي كيبغي جوهره مغربية ولا اللي كيبغي يسرى مغربية، هذه حقيقة ملموسة تفرجنا فيها في الفيديوهات ديالهم كاملين. فاش كانت عندهم القناة اللي هي قناة جوهره مغربية، راه كانت كتصور فيها هي سي محمد، يسرى، فاطمة الزهراء، الدراري، ام يوسف الفاسيه، كانوا فيها كاملين. كانت كتصور، كتمشي عند نعيمه البدوية كتصور في الدار، كيصوروا الروتينات ديالهم، كتشد على سي محمد تيطيب، كيعجن، كيدير خبز، كيفور، كيدير كلشي، كيصايب الكسكسو وكيدير كلشي. حتى فاش بحال كيما خرج نهار اللي خرج بحال هكاك، وكان مكرفص، ما غاديش نكذبو، كان مكرفص، كانت معدية عليه، كانت كتعامل معاه بحال شي خدام عندها. ولكن كما كيقول لك لا عطاك العاطي لا تحرات لا تواطي، الوقت اللي دفعات عليه. وانا راه تفرجت فيها، حيت باش بزاف الناس كيقولوا لي كينتقدوني بان انا راه ماشي مع حتى شي حد، لا مع هادو لا مع هي، انا غير مع الحق. حيت انا ربما نتوما يلاه وليتو كتفرجوا، يلاه تفرجتوا تشتو هاد مؤخرا. انا فرجه قديمة وعارفه عليهم كل شيء، داكشي باش كنقول داكشي هو هذاك، ما كنكذبش، ما عنديش نكذب حتى واحد ما يعطيني شي حاجة. وحتى القناة راها ما طالعاش، باش ما راه شوفوا قلبوا راسكم، ما طالعه. ما وحده قالت كتبت لي راكو هي اللي ضحية كتخدموا، ما عندي فيها القناة حتى شي حاجة نهائيا. وانتم راكم كتشوفوا. كنقول غير الحق. هو كانت فايته بعدا قبل من هاد الطلاق اللي نتوما ربما شفتوه مؤخرا، راه فايته مخرجاه مرة اخرى، فايته مخرجاه مرة اخرى، وماشي غادي نكذب، يقسم لكم بالله وانا صايمه الا كانت مخرجاه مرة اخرى. وشحال هو خارج وكانوا باقي شوية الدراري صغار، وشحال هو خارج، ونهار اللي بغى يردها ردها، طلبات ليه الحولي وذبحوه في الدار اللي عندها اللي ما بقات ساكنة فيها. كانت عندها واحد الدار زوينة ما بقات ساكنة فيها كاع، الله اعلم ديك الدار ما بقاش كتبان ليا واش باعتها ولا كراتها ولا راه هنا، الله اللي تيعلم. ذبح ليها الحولي، وجات امها وجات نجاة وسميره اللي ما جاتش، وسميره كانت باقا مرات يونس، كانت باقا مرات يونس، وباقي ما كاين لا صداع لا مشاكل لا حتى شي حاجة. وذبح ليها الحولي، بقى حتى كورونا ما جاتش، ذبح ليها الحولي باش ردها. ونفس السيناريو. انا كنقول لكم بهادشي تقدروا نتوما تسولوها، تقدروا تبحثوا في القناة ديالها اللي هي جوهره مغربية، بحثوا وغتلقاو، قلبوا غير على شي حاجة اللي عندها 3 سنين، 3 سنين هكا، 3 سنين ونص غتلقاو. داتو دارت فيديو، داتو شرا ليها ال mariage، المهم واش من فلوسها ولا فلوسو، المهم داتو. عزيز عليها هي هادشي، هي عزيز عليها هادشي، عقلها صغير، شي جوهره المغربية عقلها صغير، صغر من تاع بناتو. المهم ما علينا، وشرا ليها ال mariage، ذبح ليها الحولي، وتصالحوا ورجعوا عاو بقاو بحال هكا ثاني كيصوروا. بقى السيد مكرفص معاها، معذباه، محناه، مقاهراه، ما نقول لكمش هادشي كله، وكيبان في الفيديوهات كيفاش كتغوت عليه، كيفاش اللي حتى الوقت اللي خرجات سميرة، وسميره خرجات وتشهرات، خرجات تشهرات، قالت ندير الشهرة ديال سميرة، صافي سير بحالياتك غادي نطلقك، سير بحالك. هي اللي دعات، هي اللي طلقات، هي اللي فاصلات، رغم جا عندها طلبها باس الرجلين، بكا ما خلا كي دار. شوية جرات على البنات، جرات على الاولاد، بقات بوحدها. ما جاو عندها قنوات راهم عارفين هادشي، طلبوا رغبوا صيفطوا لها، وهو صور طلقاتو وباقي كيرغب فيها، طلقاتو وباقي كيرغب فيها، لدرجة هو راه النهار اللي قالت ليها جي ردني راه ما ترددش، رغم جاية مرة جديدة، والله ما همو. انا كنقولها وكنقول الحقيقة. ونهار اللي شنا ردها بقى باش كيلح عليها باش كيردها وهو عنده مرة جديدة، انا قلت سبحان الله العظيم راه كيحماق على جوهره، راه كي داك الكلام اللي كانت كتقول راه ما يمكنش واحد السيد كانت ندوز عليه العذاب، وماشي مرة ماشي جوج، وتزوج مرة جديدة، هي ما هي مرة جديدة احلى من القديمة، هو راه ما دارش بهذا الشيء، مشى ليها ردها، مشى ليها ردها. ولكن فاش رجعات لقات راس داكشي اللي كت دابا بحال هي رجعات بحال هو عاق بها، رجع على حساب باش ماشي حبا فيه، واخا كتشوفوها كتوكلو كتضحك ولات كطيب ولات كدير الفطور، داكشي كله عاقدو، رجع منها باش تحلب منه الفلوس. يمكن هو عاق صافي جا المشاكل وبغات تمشي، قالت لي عاود نسافروا، عاود نمشيو اولا لتركيا، ما سهلش الله، عاود نمشيو لهذا لمراكش. ما داتش معاها يسرى، هي كتخلق الفتنة ما بين بناتها، ما كنكذبش في هذا الشيء، راه هي ام وانا ام، وراه بناتي قد بناتها، راه شحال من مرة قلتها، كتخلق الفتنة. كانت كدير راسها دائما فاطمة الزهراء هي ما عرفت شنو، الاخرى مجرمه، وهما كانوا كيجيو عندها للدار، واخا كانت جارية عليهم داكشي، كانوا كيجيو عندها وتيصوروا معاها وتيخرجوا معاها. ورشتو يسرى داتها في البني، بغات تاخذ باها ترجع ليه، شرات الجلابه، شرات القفطان، ما خلات كي دارت والو والو، وداتها هذيك المراكش، خلاص مبغاش تمشي، تخاصمت معاها. هذه هي الخصومة بيناتهم. الا قالت لي علاش شدي فاطمة الزهراء وما تدينيش، ومن حقها، وراه دول البنات خاص دير الفتنة ما بين البنات، كدير الفتنة بين البنات. المهم هذا هو سبب الخصوم، وهذا هو سبب، وبقات بقات بحال هكا كدير، ولكن واخا هكاك راه كان هو مرة مرة كيدير عليها خرجات بان هو باغي يصلح معاها وباغي ترجع العلاقة كيما كانت، راه ما كفر عليها. وما بقاش بغاها حتى خرجات الاسرار تاع الكذوب اللي قالت لي، خرجت اسرار بنتها اللي كان واقع لها حادث. هي ديك الدريه راه ما وصل لها حتى شي واحد، راه عندها حادث واقع لها، وتما فين عرفات داك الحادث، من تما كينات شافت تعيات وشافت يوسف شنو وقع ليه اللوس ديالها، وقالت هذه، وقالت غنغرق هاد السيد نتفك منه، ما يبقاش نشوف فيه هو ولو يبقاو يعصبوا فيا. راه واحد النهار قبل ما يرجع ديال العقد راه بكات، شافتهم خرجوا للجرده بجوج وبدا هو حط على يدو، راه بكات في الفيديو، قالت لي ما ديرش هكاك معاها، رغم باقي كنبرد، وانا راه ما كنكذبش، راه هادشي كنقول فيه، ما عندي علاش غنكذب، ما عندي علاش تعطيني لا سعاد ولا الاخرى، واحد ما يعطيني شي حاجه، مادام انا باغا نقول الحق نقول الحق، بغا اللي بغا وكره اللي كره، هذه حقيقه. بكات بالدموع، وناض هو جاب الفيديو مسحو، دار جاب الفيديو مسحو، وما بقاش كيدير هكاك. هو تال هادشي كله وما احترمتيش. راه هنا فين كاين المشكل، وهنا فين درتي واحد المشاكل اللي هي كبيره، وانا بعدا ما عجبنيش الحال. وها انت باقا زايدة فيه، وباقا انت دابا كل نهار كتنبشي، كل نهار مشات ليا حاجة، داو ليا، فعلوا ليا، المهم وانت كتخرجي كتقولي هي كتعايرني، انت كتعايريها بكلام قبح من اللي كتعايرك هي ما كتعايرش، تقول لك راجعي نفسك وتصالحي مع بناتك. المهم هي كتعرف كتوزن الهضرة باش نكونوا واقعيين، ماشي كنهضروا بالعاطفه، نهضروا بالحقيقه. هي كتوزن كلامها، انت ما كتوزنيش، انت كتبلزي وكتصيفطي، هذا هو اللي كاين. وفاش كتقولي لا ديتي ليا بناتي، راه ما دات لك لا بنات لا ولاد لا راجل، راه ما دات لك حتى هذيك السيده. راه انا منا والله ما نعطيه الموافقه، ها باش تكوني على وتكوني انت دابا حنا بيناتنا دابا، كون كنتي نتيا هي بلاصة لبنى غتشدي كون هادوك بنات لبنى وانتي سعاد، غتشدي يسرا وفاطمة الزهراء بنات لبنى، والله لا شديتيهم. غتشدي الدراري اللي شدتهم شحال من شهر وكتنعسهم واحد هنا وواحد هنا، حنا ما كناش نتفرجوا، والله لا شديتيهم. غتشدي اللبسه ديالك، غتشدي تي عدوسك ام يوسف فيك، عرفتي بيت نعاس ساعة ما كيخرج منه، تما فين كيصوروا، تما فين كيديروا الشيش، تما فين كيديروا كلشي، لا بناتك ولا العدوزه ديالك. انت غتستحملي هادشي؟ والله واحد لا تسطر عندك، انت ولادك وما حاملاهمش، انت راسك ما حاملاش، حوايجك ما حاملاهمش، انت راه كتبغي عاد الطوموبيل، تما فين هذيك هي الحياة تاعك، تما فين كتصوري، تما فين كتاكلي بوكاديوس، تما فين كتوكلي الدراري، هذيك هي حياتك، باش نكون واضحة معاك. المهم ما نطولوش في هذا الموضوع، حنايا ها كنهضروا غير بالحق. اما بالنسبة لام يوسف الفاسيه، انا ما عجبتنيش الخرجات ديالها، ما نكذبش، باش نكونوا واقعيين، باش مادام هي ما جابتكش ما تجبديهاش. صراحة حنا باغيين نقولوا الصراحه، راه ما غنكذبوا على حتى حد، حنا الا كذبنا غنديو الذنب، حنا راه غنوليو مذنبين. هادي ظلمتها، ما حقك تير تخرجي لا تقولي ديك زين منك ولا ديك احسن منك، انه خليهم تبقاي بعيده، ما كتجبدكش. نهار اللي تجبدك جبديها، نهار اللي تعيرك عيرها، ما معيركش ما جابدكش ما خصش تقولي لها. وبالنسبة للزين كل واحد عنده الحق ديالو، والله اللي تيخلق، والله اللي تيعطي، حنا ما كنعيبوا صورة الله. حتى جوهره زوينه، على العقل ما كاينش. انا كنعاود نقولها، والله الا زوينه، كنقولها من القلب ديالي، حيت انا ما كنكذبش. زوينه، ضحكتها زوينه، كلشي ليها زوين، مسراره، يعني عندها الملح، عندها السر ديالها، كدير شوية المكياج كتبان زوينه. ماشي مشكل وحده سمراء وحده بيضاء، لا لا لا، الزين زين، يكون سمر يكون بيض، داكشي كيبقى ديال الله سبحانه وتعالى، ما عندنا باش ندخلو. ماشي ملي غنبغيو نعايرو شي واحد نوضو نعايرو هذاك زين منك، لا، نعايرو بشي حاجة بحال العقل، الرزانه، الثقاله، كيفاش الانسان يسير الامور، كيفاش يتعامل مع الانسان. الانسان ما يحقرش بنادم. هي كانت حاقره راجلها، حنا كنقولوها هذه التالت، ملي قالت لك انت حاقراه وكنتي حاسباه شي حاجة ما كايناش، جات حدا دارتي القيمة كاينه، هذا هو اللي كاين. والسلام عليكم، وكنسمح منكم كاملين، كلشي يسمح ليا، حنا كنقولوا الحقيقة ولا شيء غير الحقيقه. وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه، الله يجازيكم بخير. ليا نجمه مغربيه، وخليوا لي اللايك وتعاليق زوينه. ولا كان هذا الموضوع قلتو صحيح كتبوا صحيح، كان غلط كتبوا غلط، وانا رايكم تيهمني.